اهلا بيكم وبال 200 سبسكرايبر اللي معانا. ايوه، احنا دلوقتي وصلنا ل 200 سبسكرايبر واكتر من 10000 فيور. اسمع هي فين هي. طيب، تعالوا نشوف احنا دلوقتي ايه اللي حصل. انا فكرت في فكرة جميلة جدا ان احنا ازاي نحتفل بالحدث الجميل ده. قلت مثلا احنا ممكن نملى استاد. مش هنقدر شوية. قلت نعمل حفلة في قاعة كبيرة. حفلة يعني 1000 واحد مثلا. برضو مش هنكمل، ايه الاحراج ده. طب قلت خلاص نعمل حفلة في قاعة صغيرة، قاعة افراح كده 500. مفيش برضو، منفعش. خلاص قلت احنا 200. انا حازم ال 200 دول عندي. بصراحة ما عنديش مكان اعزم فيه ال 200. الموضوع محرج للدرجة دي. عشان كده قررنا ان احنا نحتفل النهاردة بال 200 سبسكرايبر لوحدنا. احنا ما عرفناش نعزم حد خالص. والنهارده في لفتة جميلة من احد اصدقاء البرنامج، وهو تحديدا مخرج البرنامج، اهدانا النهارده حاجة هدايا جميلة. نشوف الهدايا مع بعض. اول هدية طبعا زي ما احنا شايفين الباقة الجميلة جدا من البلالين، وبيحتفل معانا بال 200 سبسكرايبر. يا جماعة اسمع تحية كبيرة وشكر للمخرج. برافو يا ابني والله. لا لا. جدير بالذكر يا جماعة، انا حابب اقول لكم على حاجة. ان مخرج البرنامج من اهم متابعي البرنامج. يكفي ان هو الوحيد اللي شاف كل الحلقات من الاول للاخر واكتر من مره. اشكره بصراحه. بس انا زعلان منه مبدئيا قبل ما نسيب فقره المخرج. انا زعلان منه ليه؟ لان هو الشخص الوحيد اللي ما عملش ولا كومنت على اي فيديو. فدي مشكله كبيره، ودي مشكلتي مع المخرج. انا مش عارف، غالبا هغيره. يعني لازم يعمل كومنتات. كويس اني عملت لك لايك. كويس. صحيح، هو بيعمل لي لايك احيانا كده بس عند ناس تانية يعني. المهم، ده بالنسبه للموضوع ده. في حاجه كمان عاوزين نتكلم عليها، بان احنا عندنا 200 سبسكرايبر وخلاص بقينا مشاهير، وزمانهم بقوا 204 دلوقتي وقت نشر الحلقه، ولا 205. حاجه مهمه وبتمس كل متابع معانا على القناه. ايه هي؟ عاوزين نتكلم يا جماعه على موضوع الكومنتات. ما ينفعش ان اليوتيوب يقول لي ان انت ما بيجيلكش تعليقات في الفتره اللي فاتت. اليوتيوب بيهزقني، بيبهدلني، بيقول ان انا ما بيجيليش تعليقات. ينفع؟ يعني طب انت راضي؟ انا راضي اسمها ايه؟ انت راضي ولا انا راضي ذمتك؟ انا راضي ذمتك يا عم. ينفع؟ ما علينا. هنتكلم بقى على حاجه تانية برضو مهمه. ال 10000 فيور. نتكلم عن ايه؟ ال 10000 ايه؟ فيور. ال 10000 فيور دول يا جماعه بقى مهمين جدا. تعالى كده نرجع. تعالى نرجع يا عم مع بعض من غير ما نطص ورا ونشوف موضوع هيقع. البالين هتقع. لا طب بص موجودين. تعالى نرجع مع بعض ونشوف الموضوع ال 10000 فيور ده ايه اللي حصل. وقت ما احنا عملنا القناه بصراحه انا ما كنتش اتوقع ان يبقى عندنا 1000 فيور على بعض. وحقيقي انا واحد من الناس المتابعين جدا للقناه. انا بتابع وبقعد اتفرج كل يوم وبحاول ان انا اعرف في كام فيور جديد. يعني تقريبا كل فيور انا بتفاعل معاه. كل سبسكرايبر بعمل فرح بصراحه. يعني 200 سبسكرايبر دول لهم مكانه كبيره جدا في قلبي بصراحه. ما اعرفش. قلب يا جماعه، وعلامه قلب للسبسكرايبر، والسبسكرايبر 200 بصراحة يعني. وانا يعني بالمناسبة دي برضو انا حابب اوجه شكر بصراحة لكل واحد دعمنا وساعدنا في الحلقة، في اي حلقة، في اي كومنت، في اي لايك، في اي سبسكرايب، في اي شير، على السوشيال ميديا، على يوتيوب، على تويتر، على اي مكان. في لفتة جميلة يا جماعة النهاردة برضو للمرة التانية من احد اصدقاء البرنامج، وهو تحديدا الاديتور بتاع البرنامج، اللي هو في نفس الوقت المخرج والمصور، وهو احنا بنصور عنده يعني. جاب لنا النهارده مجموعه من الهدايا القيمه بصراحه. إيه لو حد شايف معانا ايه ده؟ مايك رد يا جماعه. مايك رد. مايك رد يا جماعه جالنا جديد النهارده. وده يعني هديه. هاخد المايك. طيب بقى انا بوظت الدنيا، مش مشكله. مايك رد يا جماعه كمان. طيب واحنا بنحتفل. اللي حصل دلوقتي ان احنا جبنا مايك رد. جالنا مايك رد هديه من المخرج بمناسبه وصولنا ل 200 سبسكرايبر. انا بشكره. تحيه كبيره مره تانية للمخرج. اللي حصل من شويه لو حضراتكم تابعتوا ان الاضاءه فصلت. طبعا دي خدع ممكن عشان ال 200 سبسكرايبر، او ممكن بصراحه ان احنا عندنا مشكله، فعادي يعني. خلينا دلوقتي ان احنا نتكلم على اللي احنا بنحاول نوصله للناس. احنا حاليا بنحاول ان احنا نقدم محتوى فعلا يفرق مع الناس.
سواء يفرق معاك ان انت تتعلم حاجه او حتى يفرق معاك من الناحيه الترفيهيه. احنا دلوقتي هدفنا ايه؟ لازم نفكر ونشوف احنا هنعمل ايه الفتره الجايه. اولا احنا هدفنا القادم ان شاء الله نحتفل بوصولنا لل 500 سبسكرايبر، 500، ونحتفل بوصولنا كمان لل 100,000 فيو. انا شايف ان الرقم ده مش رقم كبير على الناس، بس شايف انه رقم كبير علينا، لان انا فعلا ما كنتش احلم ان القناه دي يبقى فيها مثلا 20 سبسكرايبر على بعض، بما ان انا مثلا ممكن انا اقدر اعمل 20 سبسكرايب لوحدي ب 20 اكونت عندي يعني، بس مش هقدر اعمل اكتر من كده. لكن بصراحه الموضوع بقى بجد وفعلا يعني اصبحت القناه هي الاولويه الاولى لينا. احنا دايما مهتمين بالقناه ومهتمين بتجديد المحتوى. تعليقاتكم بتفرق معانا جدا ولو انها قليله قوي بصراحه، ونفسي فعلا تفرق معانا. كل كومنت وكل رساله وكل لايك. على فكره بالمناسبه في 7 عملوا اللايك لفيديو من الفيديوهات، مش هقول اسمه. ال7 دول بقى احنا هنعرفهم وهنتعامل معاهم، لان الموضوع انا زعلت بصراحه. ازاي يعني ان احنا نتعب في حلقه وتعمل لنا اللايك؟ ده كانت الحلقه الوحيده يا جماعه اللي اتصورت خارجي، ما قلتش عليها اهو. هي كانت الحلقه الوحيده اللي متصوره خارجي. كمان بما ان احنا النهارده افراحنا كتيره، مضاعفات الرقم 200 هو الرقم 2000. إيه يا جماعه، عاوزين تهنئه كبيره. الفيديو بتاع سكاي سكانر قدر يعدي اكتر من 2000 ايه 2000 فيو، صح؟ بالفيو. الفيديو بتاع سكاي سكانر عدى 2000 فيو، ده رقم كبير جدا بالنسبه لنا. الفيديو ده الحمد لله واحنا بنعمله انا ما كنتش متوقع انه هيجيب 20 فيو مش 20 لايك. يعني مش عارف بصراحه، ما اعرفش الموضوع بيتقاس ازاي. المهم خلينا بقى نركز في موضوع القناه وموضوع ال 200 سبسكرايبر. احنا دلوقتي عندنا 200 سبسكرايبر، انجزنا. بنعمل حلقات كتيره دلوقتي، عاوزين ان احنا نتواصل مع الناس ونعرف الناس عاوزه ايه. بمناسبة بقى ممكن نحكي كواليس وصلنا ل 200 سبسكرايبر. في اليوم ده بقينا 199. كان عندنا حلقة اللي هي هتنزل المفروض حلقة بتاعت الاسباني، حلقة بتاعت اللغة الاسبانية. الحلقة ديت انا كنت هنزلها وعندنا 199. فسألت الناس يا جماعة يعني مين هيبقى رقم 200 وكده على البيج على الفيسبوك. فاصدقاء البرنامج قالوا يعني احنا هيبقى في رقم 200 وكده. فعلا جه الرقم 200، فانا قلت خلاص 200 سبسكرايبر يبقى الحلقة دي هتاخد 200 فيو. نزلت الحلقة خدت 35 فيو بصراحة. بس انا ما زعلتش، يعني ليه بقى؟ لان انا شايف الموضوع عادي، مفيش مشكله. كل واحد يا جماعه عاوز يتفرج يتفرج، اللي مش عاوز يتفرج يا ريت يتفرج برضو. بلاش اون لايك في الفتره الجايه خالص، يعني ساعدونا شويه. يا ريت كومنتات كتير الفتره الجايه. عاوز انتشار بالهبل بقى. يعني بصوا، احنا الحمد لله احنا مش بنعتمد على اي استراتيجيه تسويق في القناه بتاعتنا، ودي المفاجاه اللي انا مجهزها لكم. احنا ما عندناش اي استراتيجيه تسويق تماما. احنا بنسوق بالحب. ازاي بنسوق بالحب؟ يعني بالحب. يعني انت مثلا عجبك الفيديو شيرت لنا، ما عجبكش الفيديو شيرت لنا. بالمناسبة دي برضو انا حابب اتكلم على حاجة. في ناس قالت لنا ان الفترة اللي فاتت احنا ما كناش مركزين في بعض الفيديوهات. يعني طبعا المفروض ان انا اطلع اقول ان احنا كنا مشغولين وكده، بس بصراحة احنا فاضيين. احنا مش شغلنا الوحيد القناة دي. احنا ما كناش مركزين في بعض الفيديوهات، لا احنا ما كناش مركزين في اي فيديو من الفيديوهات. بس عادي يعني ما تحرجوناش بقى. في الحلقة دي برضو حابب اتكلم على جزء مهم جدا قبل ما نمشي. هتصبر يا محمود. الن- النور جاي يا جماعة، النور جاي. ايه، حابب اتكلم عن حاجة مهمة جدا. ظهر، يا لهوي، وقع. طب هتمسكه ازاي ده؟ هيشوكك. طيب. حابب اتكلم على حاجة مهمة جدا في الفترة الجاية. لازم ان احنا يبقى عندنا شعار بنمشي من اجله. اللي جابها لنا مخرج البرنامج النهارده بمناسبه وصولنا ل 200 سبسكرايبر. تحيه كبيره للمخرج للمره العاشره. بالمناسبه هو ما كانش بيرضى اسمه يتكتب، يعني مش عارف ليه بصراحه، ولغايه دلوقتي ما بيكتبش اسمه برضه ليه. طيب استخبى، الشغل بتاعنا محرج يعني. طيب، جاب لنا النهارده هديه جميله جدا، انا فخور بيها وبعتز بيها وبعتبرها هي ممكن تبقى التيمه الاساسيه للبرنامج في الفتره الجايه. ايه هي؟ صبار.
الصبار اللي هو جابه لنا يعني هو مش بس صبار، هو كمان صبار صغير بس بيشكوك ايه، ما علينا. بس هو صبار صغير جدا، بس يعني هو كده وقع، مش مشكلة. هو صبار صغير بس بصراحة له معنى كبير. انا بعتبر ان الناس اللي بتتفرج علينا وبتتعب معانا بتعاني نفس المعاناة بتاعت الصبار ده، بس مصيره هيوصل. من المكان ده انا احب اشكر ال 200 سبسكرايبر اللي فعلا فرقوا معانا يوم بعد يوم. كل سبسكرايبر والله يا جماعه، كل سبسكرايبر فعلا كنا بنبقى حاسين بيه، كان بيبقى فارق معانا. انا عاوز اقول لك يعني ان احنا مثلا بعد 50 سبسكرايبر انا كنت عامل احتفاليه. مش كده وبس، طبعا الفيورز بقى، يعني العادي ان الناس ما بتتابعش القناه فيور. لكن والله يا جماعه انا تقريبا اعتبر كل فيور ببقى متابعه وببقى عارف ان في فيور جه، وله مكانة خاصة في قلبي. يعني أنا أتمنى لو إن أنا أقدر أقابل ال 10000 فيور دول وال 200 سبسكرايبر وأسلم عليهم وأشكرهم وأجيب لهم هدايا. صحيح يعني أنا عارف إن ال 10000 فيور دول ممكن يكون مثلا إيه، في ناس شافتنا أكتر من مرة اللي هي أصدقاء البرنامج. طبعا خدعة جميلة، والكهرباء النور بتاع التصوير بتاع الحلقة قطع المرة التانية، بس مش مشكلة، احنا معانا المايك الرود اللي جبناه النهاردة، وده انجاز كبير جدا الحمد لله. طبعا ما كنتش اتخيل يبقى عندنا مايك او ريكوردر زي اللي متصور فيه المايك ده، الحمد لله انا سعيد بكده. بنشكركم. ما تنسوش يا جماعه تتابعونا. ما تنسوش تعملوا لايك، لا مش هقولك لايك الحلقه دي، لايك لكل الحلقات. وما تنسوش تعملوا سبسكرايب عشان قريب يا جماعه نحتفل مع بعض بال 500 سبسكرايبر. ال 200 بتتهز، يعني هي ال 200 طبعا شرفتنا، وال 500 باذن الله هتشرفنا اكتر واكتر. بالنسبه للسته اللي عاملين انلايك هجيبك وانا عارف مكانك. 7. وبالنسبه للناس اللي بتعمل لنا شير، والله يا جماعه انا مش عارف اقول لكم ايه. انتوا المفروض يا جماعه تاخدوا مقابل اكتر من مدير الماركتنج بتاعنا، هو فاشل بصراحه. شكرا يا جماعه، في انتظاركم في الحلقات الجايه، وفي حلقه ال 500 سبسكرايبر اللي اتمنى تكون قريب. السلام عليكم.